بس كورونا من هالوساخة يجينا كورونا. شو الكورونا شنو؟ من الوساخة يجي، منين يجي؟ يقدم بس وين الحاجة؟ إذا جاء موجة ما يقدر. يبقى أول مرة يبني أساس قبل ما يجي له. هسه إذا أنت برا وعندك شمسية مال المطر، قبل ما المجي طلعت المسجد ما تبدل له. هم إذا يجيبون دواء قبل ما يصير المرض يسيطرون عليه. محمود عبد الله علي، مدير النقطة الطبية للهلال الأحمر الكردي بمخيم الهول. طبعا موضوع فيروس كورونا بالمخيم لحد هلا ما تسجل أي حالة بهذا الخصوص، يعني من أي منظمة أو حتى من الصحة العالمية. طبعا احنا صايرين هون نقطة اتصال ما بين المنظمات، في عندنا غرفة عمليات، فأي حالة تتحول لخارج المخيم أو تكون خطيرة تمر لعندنا. فكل شيء معلومات يخص المخيم من الناحية الصحية موجود عندنا، فما تسجل أي حالة لحد هلا. طبعا المخيم والناس اللي موجودة بالمخيم هم بالأصل نقدر نعتبر أنهم معزولين أو موجودين بحجر صحي. يعني نعرف هلا أنه أي حالة ممكن تتسجل لازم ينعملها حجر صحي مشان ما يصير في عدوى لناس يعني ثانيين. فالمخيم الناس اللي موجودين فيهم بالأصل معزولين وما يختلط. إجراءات بالأيام حاليا والأيام الجاية راح يصير في دوام أقل عدد ممكن من العناصر بحيث يغطي العمل. هذا أحد الإجراءات الاحترازية. اثنين، نحن عم نحاول موضوع التعقيم، موضوع بشكل مستمر الكمامات، الكفوف من حيث يعني عناصرنا. كمان فريق التثقيف الصحي اللي موجود عندنا عم يعمل محاضرات بشكل متكرر للناس اللي يراجعون النقطة. عندنا الصالة، صالة الانتظار، لما يقعدون فيها قبل ما يفوتون على العيادات عم تصير في لهم محاضرات تثقيفية وعن طرق الوقاية من فيروس كورونا. طبعا أنا برأيي أكثر شيء الفترة الجاية لازم ينشغل على موضوع الناس اللي تيجي من برا المخيم، لأن أنا قلت لكم إنه يعني بالأصل هم معزولين، فالخوف إنه إذا تصير حالة راح تصير من الناس اللي يجون من برا. لازم يكون في إجراءات أقوى للناس اللي يدخلون من برا المخيم على المخيم. ما صار في أي تنسيق بهذا الخصوص. الشيء اللي نقدر عليه نحن يعني كهلال، أما تنسيق من الصحة العالمية موضوع إنه تجهيز مكان للحجر أو تقديم مثلا معدات وقائية مثل متقدمة، ما في هيك شيء حاليا. الإدارة الذاتية في تنسيق مستمر وعم تتجاوب مع الطلبات اللي يطلبها الهلال طبعا من الناحية الصحية، من حيث موضوع أنه تقليل أو توقيف الزيارات للمخيم، أو من حيث إجراءات معينة عند الباب. ففي تعاون بهذا. نحن يعني كنقطة في مستودع عام للهلال هو اللي يقدم هاي، فيكون التنسيق مع المستودع العام ممكن يتقدم اللي يقدم لنا المعدات أو الأدوية أو المواد اللي تلزم بهذا الخصوص. الصحة العالمية في شغلتين أو ثلاثة مهمات، واحدها موضوع أنه يجهز مكان الحجر الصحي تخوفا أنه إذا صار في حالة ممكن فورا تنحجر صحيا. وثاني شيء موضوع الناس اللي تيجي من برا انه يكون في طريقة معينة لفحصهم عند الباب او طرق احترازية اكثر، انه ما يكون حدا مثلا معاه او مصاب او انه يفوت على المخيم. ما في حاليا شيء بهالخصوص، وخصوصا انه الاجراءات الاحترازية اللي عم تعملها المنظمات كلها حاليا انه عم تقلل عدد العناصر اللي عم يداومون، عم توقف الجولات التثقيفية اللي كانت تطلع ما بين الخيم. وسيء وإيجابي بنفس الوقت. إيجابي من ناحية موضوع زيادة العدد بالمخيم والاختلاط، فهو تقليل العدد وهذا يقلل من موضوع الاختلاط ووضع احترازي. ولكن السلبي بهذا الموضوع أنه موضوع التثقيف والوعي راح يقل. يعني هلا نحن مثلا ما عم نقدر نعطي مثل توعية أو تثقيف غير للناس اللي يراجعونا، نعمل لهم مثل محاضرات بهذا الخصوص، وهذا ما يغطي غير شريحة قليلة بس اللي تراجع. والأفضل أنه الفرق تطلع وتغطي ما بين الخيام، ولكن الإجراءات الاحترازية حتى من الصحة العالمية أنه ما يكون في هذا الإجراء.